ربما نتمنى نعرف رايك فيما راه حققته المراة المغربية في مجال المسرح والتلفزيون. كيف كترى، كيف كتشوف اليوم نورا؟ وكل ما كانوش الفنانات اللي سبقونا اللي كانوا مناضلات، علاش كنقول مناضلات؟ لانهم كانوا كيتخزنوا وكيلبسوا الحايك ويديروا اللتام باش يقدروا يمشيوا للمسرح باش يمارسوا هاد الخدمة ولا هاد الهواية ولا هاد الحرفة ديالهم. كانوا كيديروها تحت اكراهات كبيرة مجتمعية ديال العائلة وداك الشيء، يعني كانوا بحال كيمارسوا شي حاجة مخالفة للقانون، ولا يعني كانوا مناضلات حقيقيات. يعني كل ما شفناهم وحنا صغارات وتفرجنا فيهم، ما شفتش انايا امينه رشيد الله يرحمها، حبيبه المذكوري رحمه الله عليهم جميعا، توريا جبران كذلك الله يرحمها. كل ما شفناش هاد الناس ما غتعطينيش انا مع هادو الطريقة. طبعا خصني موديل، خصني un modèle اللي نقول بغيت نكون بحال هاد السيدة وخصني نتشبه لهاد الفنانة. يعني هادو الناس مهدوا لنا الطريق، والله عالم شنو دوزوا باش يوصلوا l'image ويوصلوا التلفازه باش نشوفوهم حنا ويوليو هما.